السلام عليكم. صراحة كنت في الولفة وعجبني هذا المحل هذا، وقلت علاش لا ما نحطوش لكم وما نشاركش معكم المنتوجات ديالو. اللي عجبني فيه ان المحل كامل ديال المواد اللي فيه كامل ديال تركيا، يعني حلويات تركيا بالاشكال والانواع ديالها. اي حاجة اي حاجة اي حاجة اللي تحطت لك على البال غادي تلقايها في الحلويات كاملة ديال تركيا كامله. عجبني بزاف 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 صراحه. فيه كاع الشوكولات ديالهم، كاع المواد ديالهم، فيه ال confiture ديالهم مصوبينو هما، فيه confiture ديال السفرجل، ديال المشماش، ديال الكرموس، ديال المهم كاع ال confiture عندنا فيه كل شيء. يعني اي حاجة كتعلق بالمواد ديال تركيا كاملة فيها، يعني الحلويات ديالهم، التمار ديالهم، المخلل ديالهم، les biscuits ديالهم. اكثر حاجة هي الحلوى، يعني الحلوى التركية عندهم غزاله الصراحه. البنات اللي فيه تماكين، شنو نقول لك، المعاملة ديالهم زوينه، يعني كيشرحوا لكم مزيان هاد الحلوى باش مصوبه، الحلوى الاخرى باش مصوبه. الحلوى هنا كانوا كيشرحوا لي صراحه، ولكن حاولت مع كان صداع حيت هو جا في الشارع. انا غادا نحط لكم فين جا، ولكن غنقول لكم هذا الثمار ديالهم، كاين les biscuits، يعني اي حاجة اي حاجة تقدري تلقايها عندهم، ولكن كامل داكشي ديالهم. ملي سولتها قلت لها واش، قالت لي كاينين شي حوايج ديالنا، ولكن اغلبية ديالهم. ان المخلل ملي قلت لها واش ديالنا ولا ديالهم، قالت لي لا، هذا المخلل حنا اللي كنصاوبوه بايدينا، ولكن قالت لي يعني الصناعة ديالهم هما. اما بالنسبة للثمار ديالهم، بالنسبة لهذا، بالنسبة للحلويات كاملة ديالهم، هنا الطريقة باش مصوبين هاد القاعات ديال سميتو زوين. هنا الكسكسو البلدي مصوبينو، قالت لك هما في الجمعية ديالتهم. كاين ديال القمح، كاين ديال السميد، كاين ديال الشعير، كاين ديال يعني كاع الانواع ديال الكسكسو غتلقاوها عندهم. هنا اكيد معروف على يعني على سميتو، معروف على الصعيد الوطني العدس الاخر اللي ماشي ديالنا كاين عندهم هنا. وهذه شرحاتها لي والله ما بقيت عاقلة اشنا هي. المهم بزاف ديال الحوايج عندهم، ولكن اغلبية هما مبازين، désolée، هما مبازين على الحلويات ديال تركيا وداكشي. المهم هذا المحل هذا جا في الولفه rond-point الشهديه، en face مع باستا بينو. المهم البنات انا غنخلي لكم العنوان ديالو في صندوق الوصف، وما تنساونيش من like، وشكرا على المتابعه. واللي ما دارش ليا j'aime يديرها ليا، واللي ما دارش ليا يعني المهم ما تنساونيش وصافي. هذه هي الدخلة ديالي.